في الحقيقه في عدد كبير قوي من المرضى بييجوا يشتكوا من الشخير وتوقف التنفس اثناء النوم. في الحقيقه الشخير مزعج جدا للمحيطين، وفي نفس الوقت انقطاع التنفس اثناء النوم ده مرض خطر بيأثر على كفاءة الشخص من جهة العمل، وفي نفس الوقت بيأثر على صحة الشخص بالنسبة للضغط والقلب والمخ كمان. من أكتر الأسباب إن يكون في مشاكل في الأنف، انسداد في الأنف، وبالتالي حقيقي ممكن إن إحنا عن طريق المنظار الضوئي نقدر نشخص إيه هو السبب اللي أدى إلى انسداد الأنف وبالتالي الشخير وبالتالي توقف التنفس أثناء النوم. يمكن في العيادة الخارجية بدون بنج وبدون أي حاجة نقدر عن طريق استخدام المنظار نكشف على الأنف ونعرف إيه هو السبب، إن كان في التهابات في الجيوب الأنفية، إن كان في لحميات، إن كان في فطريات، إن كان في اعوجاج في الحاجز الأنفي أو انحراف أو في تضخم كبير وتليف في منطقات وقرينات الأنف، وبالتالي نقدر إن إحنا نعرف السبب وبالتالي نقدر إن إحنا نعالج المريض ويتخلص تماما من الشخير ومن توقف التنفس أثناء النوم. شكرا.